كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشروحات ديال الموديل مانجمنت استراتيجي ديال اي6. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نطرقوا لو موديل دو سوات. هذا لو موديل دو سوات il représente toujours un point de référence important car il constitue le premier modèle d'aide à la formulation stratégique. يعني هذا الموديل دو سوات كيشكل واحد لو بوين دو ريفيرونس امبورطون، يعني هو واحد النقطه مرجعيه جد هامه، يعني مهمه بزاف. car il constitue le premier modèle dédié à la formulation stratégique. قال لك هاد السوات كيشكل واحد لو بوين دو ريفيرونس حيتاش هو لو بروميير موديل، يعني هو اول موديل كيعاوننا في لا فورمولاسيون استراتيجيك، يعني كيعاوننا في الصياغه ديال واحد لا استراتيجي. Il est basé sur deux concepts clés. يعني هاد لو موديل دو سوات كيبازي على جوج ديال المفاهيم مهمين. اول مفهوم هو كومبيتونس ديستانكتيف، يعني المؤهلات او المهارات اللي كتوفر عليها هاد لونتربريز واللي هي متميزه. لو كونسيبت الثاني هو استراتيجي دو سيكتور داكتيفيتي. هاد سوات سميه جايه من اش؟ جايه من 4 ديال لي كونسيبت. بالنسبه للحرف اس، حيت هاد سوات هي راه واحد كلمه يعني سميه بلونغلي، جايبينها من 4 الكلمات ديال لونغلي اللي هما سترونغ، ويكنيس، اوبورتونيتي، تريت. بالنسبه لاس، سترونغ يعني هما لي فورس، نقاط القوه، ويكنيس هما لي فيبليس يعني نقاط الضعف، اوبورتونيتي هما الفرص، تريت او لي موناس كما قلنا هما لي ريسك، يعني الاخطار اللي ممكن تعرض لهم هاد لونتربريز، او لي بروبليم او لي زوبستاكل. هنا واحد الملاحظه، نقدروا نقولوا سوات او بالفرنسي نقدروا نقولوا افون. بالنسبه للحرف الاول في افون، كتعني اتو. اذا لاحظتوا هنايا حيت اتو راه كنقصدوا بها نيت فورس، يعني النقاط ديال القوه، غير ما درناش الفورس حيتاش كاينه من بعدها فيبليس، يعني غيكونوا جوج ديال اف، دونك بلا ما يتخلطوا داروا دونك بالنسبه لاف هما لي فيبليس، او هما اوبورتونيتي، ام لي موناس. Cet outil combine l'étude des forces et des faiblesses d'une organisation, d'un territoire, d'un secteur. يعني هاد لوتيل، هاد سوات هو واحد لوتيل، يعني واحد الوسيله اللي كتجمع ما بين جوج ديال لي زيتود. ليتود الاولى كيديرها سور لي فورس اي لي فيبليس، يعني نقاط القوه ونقاط الضعف ديال واحد لورغانيزاسيون او ولا واحد التيريتوار او ولا واحد السيكتور اي اتسيتيرا. ليتود الثانيه كيديرها لي زوبورتونيتي ولي مناص ديال لونفيرونمون ديال هاد لورغانيزاسيون، يعني كيشوف دوك الفرص اللي متوفره او لا لي بروبليم اللي كاينين في هاد لونفيرونمون afin d'aider à la définition d'une stratégie de développement. يعني علاش كيدير هاد ليتود ديال لي فورس لي فيبليس وليتود ديال لي زوبورتونيتي اي لي مناص؟ قالك يعني باش يعاوننا باش اننا نحددوا واحد لا استراتيجي غادي تعاوننا في لو ديفلوبمون، يعني غادي تعاوننا باش اننا نزيدو نطوروا. Le but de l'analyse est de prendre en compte dans la stratégie à la fois les facteurs internes et externes. Donc هاد سوات عنده واحد الهدف اللي هو انه يدير واحد لاناليز اي دو بروندر، كيقد واحد لاناليز باش ياخذ في عين الاعتبار في هاد لا استراتيجي اللي غادي يدير كاع دوك لي فاكتور انترن و اكسترن اللي كاينين، والماكسيميزون لي بوتونسييل دي فورس اي دي اوبورتونيتي. اول حاجه يعني كيحاول هاد السوات، يعني كيحاول انه يزيد من لي فورس لي زوبورتونيتي، يعني كيزيد من نقاط القوه وكيزيد من الفرص ديال هاد لونتربريز. في نفس الوقت كيحاول انه يمينيميزي لي زيفي دي فيبليس اي دي موناس، يعني كيحاول ينقص من نقاط الضعف ديال هاد لونتربريز او لا لورغانيزاسيون، وكذلك كيحاول يخفض من لي موناس اللي كتعاني منهم. هنايا في هذا الطابلو كما كتشوفوا عندنا هنا جوج خانات الفوق بوزيسيون نيجاتيف.
فاش كنقول بوزيسيون يعني لي زيليمون كي سون بوزيتيف يعني اللي ايجابيين، وفاش كنقول نيجاتيف يعني دوك العناصر السلبيه. هنايا اوريجين انترن، فاش كنقولوا اوريجين انترن راه هي لورغانيزاسيون، وفاش كنقولوا اوريجين اكسترن راه كنهضروا على لونفيرونمون. يعني كنقصدوا لونفيرونمون بالنسبه اول حاجه هنايا كاينين لي فورس. هاد لي فورس سو سون دي زيليمون بوزيتيف يعني هما عناصر ايجابيه اللي كنلقاوهم في الانترن ديال واحد لورغانيزاسيون. بالنسبه لي زوبورتونيتي هما كذلك عناصر ايجابيه كنلقاوهم في لونفيرونمون ديال هاد لورغانيزاسيون. هنا لي فيبليس اي لي موناس. بالنسبه لي فيبليس اي لي موناس هما دي زيليمون نيجاتيف يعني سلبيين. لي فيبليس كيكونوا في الانترن ديال لورغانيزاسيون و لي موناس كيكونوا في الاكسترن. دابا étude des forces. Les forces sont les aspects positifs internes que contrôle l'entreprise. يعني هاد لي فورس هما مجموعه من لي زاسبيكت يعني مجموعه من الجوانب الايجابيه الداخليه اللي كيكونوا في الانترن ديال لورغانيزاسيون كونترول لونتربريز يعني اللي كتحكم فيهم واحد لونتربريز et sur lequel on peut bâtir dans le futur يعني اللي كتقدر تبني عليهم شي حاجه في المستقبل. il faut y ajouter les éléments du service client يعني خصنا ناجيتيو مجموعه من لي زيليمون يعني العناصر ديال لو سيرفيس كليون يعني دوك باش نخدموا الكليون بحال لا لوجيستيك شنو هو فاش كتكون مثلا انت عندك واحد لونتربريز في لا فرانس وكتنتج البرودوي هاد البرودوي بغيتي تبيعو في الماروك يعني خصك دي سيرفيس لوجيستيك عفوا غادي تحتاج دي سيرفيس لوجيستيك اللي غادي توصل لك البرودوي حتى للماروك باش تلبي لي بوزوان ديال لي كونسوماتور ديالك اللي كاينين هنايا. بالنسبه من بعد كاين لو سيرفيس كوميرسيال يعني خصنا ناجيتو كذلك دوك الخدمات التجاريه لا استراتيجي ماركتينغ اي كومونيكاسيون. فاش كنقولوا لا استراتيجي ماركتينغ اي كومونيكاسيون كنقصدوا كيفاش يعني غادي نكتسبوا دي كليون اكثر كيفاش غادي شنو خصنا نديرو باش يكونوا عندنا دي كليون فيديل يعني اي حاجه متعلقه بلي كليون. وكنقلبوا كذلك في هنايا كيفاش غادي نرضيو لا كليون ديالنا باش يبقى فيديل. اخر حاجه لا ديمارش كوميرسيال يعني النهج التجاري اللي غادي نتبعو يسو دو لونتربريز الميم يعني لونتربريز خاص يكون عندها واحد لا سوليديتي فينانسيير يعني واحد القوه ماليه. من بعد سون اونسيون سيور لي مارشي يعني الاقدميه ديالها بالنسبه لي مارشي اونسيانتي سيور لي مارشي. سا ميتريز ولا التكنولوجي يعني حتى التكنولوجيا مثلا اللي خدامه بها واش متطوره او لا. سا كاباسيتي دينوفاسيون يعني تكون عندها واحد القدره ديال الابتكار. دو ديفلوبمون دو نوفو برودوي يعني تطور واحد لو برودوي لي جديد. اخر حاجه لا اير ان دي. فاش كنقولوا اير ان دي هو لا ريشيرش اي ديفلوبمون. من بعد كاين عندنا étude des faiblesses. Les faiblesses sont les aspects négatifs internes mais qui sont également contrôlés par l'organisation. Donc هاد les faiblesses هما مجموعه من الجوانب السلبيه اللي كنلقاوهم كذلك في الانترن ديال l'organisation mais qui sont également contrôlés par l'organisation. يعني بالاستطاعه يعني تقدر l'organisation تقدر انها تحكم في هاد les faiblesses. Et pour lequel des marges d'amélioration important existent. يعني ولي عندها واحد المجال كبير باش انها تزيد تحسن بحال قلت واحد الفيبليس راه هي واحد الحافز باش انك تزيد تقدم اكثر وتطور من راسك اكثر. من بعد étude des opportunités. Les opportunités sont les possibilités extérieures positives. يعني هاد لي زوبورتونيتي هما دي بوسيبيليتي يعني هما احتمالات خارجيه اللي كيبقاو بوزيتيف يعني ايجابيه دون بو ايفونتيلمون تيري بارتي يعني اللي ممكن اننا نستافدوا منها. من بعد كاين ليتود دي موناس يعني دي فاكتور اكسترن كيكونوا عندنا كما قلنا راه كيكونوا في لونفيرونمون. لي موناس سون لي بروبليم اوبستاكل و ليميتاسيون اكستيريور يعني هما دي بروبليم يعني مشاكل ويقدروا يكونوا دي زوبستاكل يعني عوائق
او لا يقدروا يكونوا ليميتاسيون يعني قيود خارجيه qui peuvent empêcher ou limiter le développement d'un secteur. يعني هاد لي مناصب الاستطاعه ديالهم انهم امبوشي يعني انهم يمنعونا باش نزيدو نطورو في واحد لو سيكتور يعني يمنعوا لو ديفلوبمون ديالنا sur un secteur déterminé. Ils sont sauf hors du champ d'influence du pays ou à la marge. يعني هاد لي مناص هما راه خارج كي اور شامب يعني خارج من النفوذ ديال واحد يعني خارج النفوذ ديال الدوله اللي كيبقاو في واحد لا مارج اللي كيبقاو في الهامش. دابا غادي نشوفوا هاد دي طابلو اللي كنوضحوا فيهم لي زوبورتونيتي اللي كاينين في هاد الموديل ولي موناس وكذلك لي فورس لي فيبليس. بالنسبه لي زوبورتونيتي عندنا مارشي ايميرجون. فاش كنقولوا مارشي ايميرجون يعني الاسواق الناشئه ديال تنشات لي زوبورتونيتي اللي قلنا هما الفرص. يقدر يكون عاوتاني عندنا واحد الفيزيون. فاش كنقولوا فيزيون واحد الشركه كاين عندنا جوج الانواع بعدا في الفيزيون. المهم هو كيكون واحد تعاون ما بين جوج ديال لي زونتربريز كيوحدوا القوه ديالهم ولي ريسورس ديالهم على شكل واحد انتربريز يعني كيتحدوا يتعاونوا باش يشكلوا قوه واحده. هذا هو فيزيون. كاين عندنا فيزيون ايغاليتير يعني فاش كتحد واحد لونتربريز مع واحد لونتربريز اخرى اللي عندهم لا ميم طاي يعني واحد لا طاي كومبارابل. لا طاي ديال لونتربريز الاولى بحال نيت لا طاي ديال لونتربريز الثانيه. ولكن كيكون عندنا عاوتاني واحد الفيزيون ابسوربسيون. هاد ابسوربسيون يقدر يكون واحد لونتربريز لا طاي ديالها كبير على لونتربريز الاخرى. المهم هو كما قلت واحد الاتحاد او واحد الاندماج ما بين جوج ديال لي زونتربريز باش يتعاونوا ما بيناتهم يعني يوحدوا لي ريسورس ديالهم الباتريمون ديالهم باش يشكلوا لنا قوه وحده وانتربريز وحده. من بعد اونطري نوفو سيغمون مارشي يعني فاش كيكون عندنا واحد سيغمون جديد في المارشي. راه السيغمون كنا شرحنا ديجا قلنا هو واحد التقسيم ديال لي زاكتيفيتي يعني كنفرقوهم على واحد كنجمع كاع دوك لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز على واحد المجموعه اللي هي اوموجين لونسومبل اوموجين. من بعد كاين عندنا ان نوفو مارشي انترناسيونال يعني فاش كيكون واحد لو مارشي انترناسيونال جديد فاش كيكون كذلك واحد لا ريدكسيون دو لا ريغلومونطاسيون يعني واحد النقص في النظام الجبائي. سيبريسيون بارير كوميرسيال. سيبريسيون يعني ما كيبقاوش عندنا دوك لي بارير كوميرسيال. لي بارير هما الحواجز التجاريه اللي ممكن تعرضوا ليها دونك ما كيبقاوش دوك لي بارير كوميرسيال. هذه واحد لابورتونيتي اللي مزيانه يعني ممكن بحال قلتو ممكن نمارسو لا كوميرسيال ديالنا بكل سلاسه بلا ما تعرضوا للحواجز. من بعد لي موناس فاش كيكون عندنا نوفو كونكورونس سور مارشي يعني فاش كيبان واحد المنافس جديد في المارشي فاش كاينين اللي ممكن يكون قوي. من بعد غير دي بري يعني واحد الحرب في الاسعار. يقدر مثلا واحد لونتربريز مع لونتربريز بي كاين في لو مارشي هما كيتنافسوا مع بعضياتهم على مستوى الاسعار يعني كتكون واحد الحرب في الاسعار. بحال مثلا هما عندهم نفس البرودوي اللي كيعرضوا في السوق. واحد كيمشي مثلا كان بوحدو في السوق كيدير لذاك البرودوي 20 درهم. لونتربريز الاخرى دخلت لذاك السوق ولات كطيح الثمن يعني باش يجيو عندها لي كليون اكثر من هذاك الاخر كتبقى تحسب مثلا غير 15 درهم داك لو برودوي كيبقى داك الاخر حتى هو كيزيد ينقص ل 10 درهم كيبقى داك 5 درهم يعني هذه واحد الحرب في الاسعار اللي ممكن يعني كنرجعوا عليها بزاف ديال الخسائر. نوفو برودوي دو سبستيتيسيون يعني فاش كيبان واحد البرودوي جديد ديال سبستيتيسيون يعني مثلا حنا هنا واحد لونتربريز ا في المارشي كتجي لونتربريز بي كتعرض واحد البرودوي جديد اللي ممكن الكليون يبدل البرودوي ديالنا بالبرودوي ديال ديك لونتربريز الجديده.
هذا هو لو برودوي دو سبستيتيسيون، يعني الكليون كيبدل البرودوي بواحد لو برودوي اللي يقدر يعوض لينا هذاك لو برودوي الاول. نوفيل ريغلومونطاسيون، يعني فاش كيبان واقع واحد النظام الجبائي اللي غيكون قاصح. اونتراف او ايشانج، يعني عوائق كتكون في لي زيشانج اللي كنديرو، يعني في التجاره اللي كنديرو. نوفيل امبوزيسيون سور برودوي، يعني فاش كتبان امبوزيسيون يعني فاش كتبان واحد الضريبه جديده على واحد البرودوي معين. دابا غادي نشوفوا لي فورس اي لي فيبليس. بالنسبه لي فورس عندنا اول حاجه اكسبرتيز، يعني نقاط القوه اللي ممكن يكون عند هاد لونتربريز. يقدر يكون عندها واحد الاكسبرتيز، يعني واحد الخبره، او البروفيت هي براءه الاختراع. فاش كنهضروا على براءه الاختراع يعني راه هاد لونتربريز عندها لا كاباسيتي دينوفاسيون، يعني تقدر انها تبتكر باش تكون عندها تبتكر شي حاجه جديده ما كايناش باش تكون عندها براءه الاختراع. نوفو برودوي او سيرفيس، يعني فاش كنطرحوا واحد البرودوي جديد او واحد لو سيرفيس جديد في لو مارشي. بون امبلونطاسيون دو لاكتيفيتي، يعني واحد التاسيس جيد لواحد لاكتيفيتي. افونتاج كو او لا سور لو سافوار فير، يعني كتكون عندنا واحد الميزه في الكو، كتكون عندنا واحد الميزه في الثمن، او لا واحد الميزه كنكتسبوها في لو سافوار فير. لو سافوار فير هو نحط التذكر هنايا. سمحوا لي في الفيديو الثاني اللي كنت كنشرح فيه هذا الماناجمنت استراتيجي كنت قلت بلي هذا لو سافوار خلط ما بين لو سافوار فير و فير، يعني نعاود نشرحهم لكم هنايا. المهم كنعتذر مره اخرى راه غير تلفت حيت فاش رجعت سمعت الاوديو اكتشفت داك الخطا. بالنسبه لو سافوار فير هي واحد لونتربريز كدير الخدمه ديالها بوحدها من أ حتى لزد، يعني ما كتحتاجش لواحد لونتربريز اخرى تجي تكمل لها خدمتها. و فير هو فاش واحد لونتربريز كدير النص ديال الخدمه وكتمشي كتعطي ديك الخدمه تكملها واحد لونتربريز اخرى عاد كتعرضها للسوق. هذا هو الفرق ما بين لو سافوار فير و فير. المهم دابا غادي ترجعوا داك الفيديو الاول وغادي تكتبوا فيه داك، حيت عقلت كنت شرحتها في لي زوبجيكتيف ديال لا استراتيجي اللي فاش كاين هذا الخطا على ما اظن لي زوبجيكتيف. المهم يعني هاد نرجعوا دابا قلنا واحد لافونتاج اللي كتكون سور لوكو او لافونتاج سور لو سافوار فير. بالنسبه للسافوار فير يعني يكون عندها واحد الخدمه خاصه بها، بروسيس او بروسيدور ديال الكاليتي، يعني عندها واحد كتاخذ مجموعه من العمليات ومجموعه من الاجراءات باش تكون عندها اون بون كاليتي، يعني واحد الجوده عاليه. مارك لا مارك عارفين لا مارك، يعني لا مارك ديال هاد لونتربريز او لا الريبوتاسيون يعني كتكون عندها واحد الريبوتاسيون فورت، يعني واحد السمعه قويه او واحد لا مارك اللي معروفه. دابا هنا لي فيبليس مونكي ديكسبرتيز، يعني فاش كنقولوا مونكي ديكسبرتيز راه هاد لونتربريز عندها واحد النقص في الخبره ديالها. برودوي اي سيرفيس انديفيرونسي، يعني هاد لونتربريز عندها دي برودوي او لا كتعرض دي برودوي دي سيرفيس اللي ما مختلفينش بزاف عن دوك لي برودوي لي سيرفيس اللي ديجا كاينين في المارشي، ما كيتميزوا بحتى شي حاجه. على الاقل لونتربريز الا بغات تعرض واحد البرودوي خاص يكون متميز، يعني مختلف على هادوك لي برودوي اللي ديجا كاينين، يا اما بلا كاليتي او على الاقل يكون طايح شويه في الثمن، يعني تكون فيه واحد الميزه، ماشي انه يكون بحال داكشي اللي ديجا كاين في السوق. راه فاش كتعرض لي ميم برودوي او لي ميم سيرفيس اللي ديجا كاينين راه ما غاديش تدخل نفس، الا ما عندك حتى شي نقطه كتختلف بها على الاخرين راه هادي كندخلوا هاد القضيه من لي فيبليس. من بعد موفيز امبلونطاسيون، هاد لي موفيز امبلونطاسيون سور لي زاكتيفيتي ديال هاد لونتربريز، يعني كيكونوا موفيز فيبل اكسيو كانوا دي ديستريبيسيون، يعني كيكون واحد الضعف او لا واحد الصعوبه باش انا توصل لدوك اللي كانوا دي ديستريبيسيون، يعني دوك نقاط البيع فاش كتبيع او لا فاش كاينين لي كليون ديالها بزاف.
موفيز كاليتي دو برودوي سيرفي او لا لي سيرفيس، يعني كتكون واحد لا كاليتي عيانه في لي برودوي ديالها او لا في لي سيرفيس ديالها كذلك اللي كتعرض. موفيز ريبوتاسيون، فاش كنقولوا موفيز ريبوتاسيون راه كنقصدوا عندها واحد السمعه سيئه. دابا كنكونوا سالينا لو موديل دو سوات. هاد ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشوفوا لو موديل ديال الباستيل.